السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي، نلتقي مجددا في هذه الحصة التي سنخصصها لدعم الصوتين ق وش مع جميع الحركات وأشكال التنوين. جاهزون أيها الأبطال؟ فلنبدأ على بركة الله. صغيرتي وصغيري، خذ كتاب القراءة الصفحة 107 وحاول قراءة محتواها قراءة واضحة سلسة. أقرأ ق قا قن ق قو قن قي قي قن زقاق قوق دقيق زقزق رق ش شا شن شو شو شن شي شي شن شط حنش بشوش نشيط. وقف هشام في الحوش يراقب شياهه. الشياه تأكل الحشائش. في الحوش كبشان يتناطحان. هش عليهما هشام بيده. هشام يكره الشجار. بعد إتمامك لقراءة الصفحة أرسل لي مقطعا صوتيا يتضمن قراءتك لأتمكن من تقييم عملك. أجزئ الكلمات التالية إلى مقاطع ثم أقرأها. مشرق. وتذكر أن الحرف المتحرك يشكل مقطعا، وأن الحرف الساكن مع الحرف الذي يسبقه يشكلان مقطعا واحدا. إذن كم مقطعا صوتيا لدينا؟ ممتاز، لدينا 3 مقاطع. مشرق. شرطي. وتذكر أن الحرف الذي فوقه الشدة هو عبارة عن حرفين، حرف ساكن وحرف متحرك. إذن كم مقطعا صوتيا لدينا؟ ممتاز، لدينا 3 مقاطع. شرطي. رشيقا. وتذكر أن المد مع الحرف الذي يسبقه يشكلان مقطعا واحدا. إذن كم مقطعا صوتيا لدينا؟ ممتاز، لدينا 3 مقاطع. رشيقا. أحسنتم. أدمج المقاطع التالية لأحصل على كلمة ذات معنى. إذن ما هي الكلمة التي سأحصل عليها إذا دمجت المقطعين عش وشن؟ ممتاز، إنها كلمة عش. وما هي الكلمة التي سنحصل عليها إذا دمجنا المقاطع التالية؟ شمعة. ممتاز، سنحصل على كلمة شمعة. وما هي الكلمة التي سنحصل عليها إذا دمجنا المقاطع التالية؟ مقص. ممتاز، سنحصل على كلمة مقص. أعوض المقاطع باللون الأحمر بمقاطع أخرى لأحصل على كلمة جديدة. فراخ. فراش. أحسنتم.
مطار، قطار. ممتاز. دموع، شموع. عمل رائع. أضيف مقطعاً إلى الكلمات التالية لأحصل على كلمات جديدة. ريف، شريف، أو خريف، أو ظريف، كلها صحيحة. جار، شجار. قوق، برقوق. عمل رائع. أحذف المقطع باللون الأحمر لأحصل على كلمة جديدة. قعود، عود. مغارة، غارة. حريق، ريق. أحسنتم. أقرأ الكلمات ثم أكتب عدد حروف القاف وعدد حروف الشين داخل الإطار. رفوف، شجر، ثقيل، شروق، قطار، قفز، شبر، سرب، فراش، مشط، شراع، خفيف. عدد حروف القاف 4 وعدد حروف الشين 6. أبنائي وبناتي، لا شك أنكم استفدتم من هذه الحصة استفادة كبيرة، وإلى لقاء قريب إن شاء الله.